شاء الله يومكم سعيد وشكرا لكم على الاستماع والمشاهدة. كما أعلنا ضيفتكم هذا الصباح السيدة إيناس علوش، مسؤولة على فريق النفاذ للتمويل في هذا المشروع المهم جدا بالنسبة للمؤسسات الصغرى والمتوسطة واللي تعيش ظروف صعيبة جراء الوضع الاقتصادي والاجتماعي وجراء هذه الجائحة، جائحة كورونا. سيدة إيناس مرحبا بك. يعيشك بارك الله فيك، شكرا على الاستضافة. هذا واجبنا. 90 مليون دينار موجودين للاستثمار وإعادة الهيكلة والمرافقة إن شئنا. هذا تقديم عام، لكن أعطيني التفصيل والتبسيط كيفاش تفسروه لأصحاب المؤسسات الصغرى والمتوسطة وأن هما اللي عندهم الأولوية للمشاركة وكيفية المشاركة. هذه العناصر اللي نحبوا نبرزوها للسادة المستمعين. شكرا مرة أخرى. أول حاجة أنا معناتها شاركت في تصميم الصناديق هذوما. احنا برنامج تونيزيا جوبز هو برنامج ممول من طرف USAID. شكون USAID هي الوكالة الأمريكية للتنمية الدولية. برنامج تونيزيا جوبز هو برنامج مرافقة تقنية، واشتغلنا مع الشركاء نتاعنا وبالتحديد مع صندوق الودائع والأمانات CDC باش بعثنا المبادرة هذه اللي هي اسمها اسباير. والمبادرة هذه هي مبادرة يعني باش نعاونوا باش تكون فما إجابة للشركات اللي هما بيان سور متضررة من الجائحة. والشركات هذوما بالأساس هما الشركات اللي عندهم ضرورة يكونوا متضررين من الجائحة ولا من انعكاسات الاقتصادية؟ من انعكاسات واللي عندهم برنامج إعادة هيكلة واللي هو عنده قابلية للنجاح معناتها بالمفروض. معناها الشرط الأساسي برنامج إعادة هيكلة. هذا هو برنامج إعادة لا ريستركتوراسيون. زوج صناديق هما معناتها وقع الإنشاء نتاعهم وصندوق إنقاذ الحجم نتاعو 50 مليون دينار والمكتتب الأساسي هو أمان بنك والمتصرف هو ماك برايفت مانجمنت. والصندوق الآخر اسمه صندوق مرافق الحجم نتاعو 40 مليون دينار. المكتتب الأساسي هو زيتونة بنك والمتصرف هو زيتونة كابيتال. بيان سور صندوق الودائع والأمانات هو مكتتب في الخدمة الزوجية، هو صندوق وطني معناه باش نذكر. دونك هوني نشوفوا CDC اللي هو بوبليك والأمان بنك وزيتونة بنك اللي هما بريفي. دونك نشوفوا هنا المبادرات هذوما يعطيو حلول. حاليا أي شركة في أي قطاع اللي هي عندها يعني برنامج إعادة هيكلة تنجم تكون تجمع أموال من عند الصناديق هذوما الزوز إنقاذ ومرافق. إلى هو الحجم نتاع الاستثمار يكون من مليون دينار ل 5 مليون دينار. كيفاش تنجم الشركة اللي عندها برنامج هيكلة اونكور فوا إعادة هيكلة بهذا هي تتصل بالشركات هذوما. احنا عملنا طريقه رقميه باش ينجموا يتصلوا بالشركات هذوما، ينجموا يتصلوا بهم بيان سور يمشيوا لهم على عين مكان. اما احنا توا يظهر لي توا الرقمنه هي الاساس. وعملنا بعثنا منصه اسمها جسور انفست. عودي جسور انفست معناها INVEST هكا. اكزاكتومون INVEST. دونك جسور JOUSSOUR اللي سقطها انفست INVEST.1. هذه المنصة موجودة. بعثناها احنا تو من شهر سبتمبر فيها أكثر من 50 مستثمر. فيها بيان سور الماك برايفت مانجمنت وزيتون. الأموال هي موجودة. 90 مليون دينار موجودين. الشركات يعني تقدم الملف نتاعها وفما بيان سور كما تعرف معناتها في أي معايير معينة أي عملية استثمار. وهذا معناتها باش تكون استثمار في رأس المال نتاع الشركات هذوما. يكون فما المراحل هذوما. احنا على جسور انفست المراحل هذوما هما بطريقة رقمية. يدخل أي شركة دخل معطيات بصفة معناتها أنونيم وتكون معناتها تنجم حتى تحط معناتها دي فيشي. وفما 3 مراحل اللي هما ساهلين برشا. أنت أول مرحلة تسجل من مرحلة وتدخل معلومات بدائية على الشركة.
ومن بعد اون فوا تقبلها يقبلوا المستثمر، مش معناتها قبل باش يمولوا، قبل باش يدرس الملف، يدرس الملف. يتعدى المرحله الثانيه، فما اكثر معلومات خاصه على لي بروجيكسيون. والمرحله الثالثه باش تكون معناتها دراسه معمقه، باش معناتها النتيجه نتاعها هي عمليه الاستثمار. واليوم على جسور انفيست عندنا ديجا 3 عمليات استثمار اللي هما تموا، وعندنا حسب التقريب 7 عمليات استثمار اللي هما قاعدين في طور الدراسه. لا، في طور الاتمام ان شاء الله. اتمام ان شاء الله. في طور الدراسه عندنا 300 ملف، وفي عندنا اكثر من 40 ملف في طور الدراسه. هذا الكل رقمي. انت باش نكونوا هذا جانب رقمي. انا ما عنديش تعامل مع رقمي، نجم نتصل مباشره، ونقدم الملف الورقي ان شاء الله. هذا هو، تنجم تتصل بيان سور. تمشي المتصرفين في الصناديق هذوما كما قلت لكم قبيله، ماك برايفت مانجمنت وزيتونا كابيتال، وتهز الدوسي وتكون معناتها بالطريقه الكلاسيكيه. هل مازال مفتوح عمليه التسجيل؟ مازالت مفتوح؟ التسجيل مفتوح. احنا غدوه عندنا ويبينار باش نعملوه، باش نزيدوا نوضحوا ونجاوبوا سورتو على السؤالات نتاع الشركات. هو ويبينار باش نعملوه غدوه مع الكونفدراليه المؤسسه المواطنه بالتونسيه كونكت من 10 ل 10:30. وباش يكونوا الشركات تنجم معناتها بيان سور الممبر نتاع الكونكت، اي شركه اللي تحب تفهم وتتفاعل بطريقه مباشره مع الصناديق هذوما، مع الشركات اللي يديروا الصناديق هذوما، باش يكون غدوه من 10 ل 11:30. المشاركه عن بعد ولا نجموا يحضروا؟ ويبينار عن بعد، كل عن بعد. فما رابط تلقاوه على صفحه كونيكت تدخلوا، ولا صفحه تونيزيا جوبز، الرابط موجود ومفتوح. مرحبا به. شنو الطريقه اللي باش تعملوها؟ باش تكون ويبينار دونك بالابليكاسيون. شنو هي باش هو يدخلوا على فيسبوك، فما لو ليان، يلقى لو ليان ويسونجستر. هل عمليه وتصدق قاعده على الكلمه هذيا، عمليه مش مساعده، ماهيش ان دون، ماهيش منحه، هي استثمار، عمليه تجاريه بطبيعه الحال اقتصاديه، تمنع لك مؤسستك وتعطيك التمويل الضروري باش تعاود الهيكله نتاعك وتعاود تدخل للسوق وللمنافسه. وبالتالي هالصناديق هذيا هي باش تكون شريكه تقريبا في الاسهم نتاع الشركه، هكا ولا لا؟ هذا اللي فهمته. هذا هو كما تعرف، معناتها اي شركه عندها مستحقات ماليه وخاصة في الوضع هذايا، يعني الشركات الكل عندهم مستحقات مالية. فما نقولوا احنا زوج طرق. الطريقة اللي هي نعرفوه التدين، معناتها من عند البنوك ولا شركة الاستجارة ولا معناتها نقولوا احنا الدين. وفما في رأس المال. احنا الموضوع نتاعنا اليوم هو في رأس المال، باش الشركة تصح يكون عندها رأس مال نتاعها يكبر. كي يكبر رأس المال نتاعها باش يكون عندها معها في التصرف نتاع الشركة حرفيين معناتها في المهنة يعاونوها في التصرف، وخاصة في تطبيق برنامج إعادة الهيكلة اللي هو احنا مرة أخرى البرنامج هذايا الاستثمار هذايا لتطبيق برنامج إعادة هيكلة. دونك باش يعاونوا الشركة. الشرط الأساسي ما فماش إعادة هيكلة ما نجمش نتمتع بالبرنامج هذا. هذا ما نجموش. إعادة هيكلة باش نتمتع بالبرنامج هذا، باش تتمتع بالتمويل على طريق الصناديق هذوما، ويدخل معك يعني تدخل يكون المال في مدة الاستثمار يا 5 يا 10 يا 7 نحدوا هذاك في العقد. هذيك تتحدد ما بين ما هوش يقول القائل لهنا انا صاحب شركه نقول كيف يدخل معايا وهو عملاق عنده برشا فلوس جلسه عامه ويطلب اوغمونتاسيون دو كابيتال، هو يشربني انا وانا ما نجمش نعمل اوغمونتاسيون دو كابيتال. عنده خوف صاحب المؤسسه، يقول لك انت تبلعش. هو ما يجمش اول حاجه فيما يخص المستثمر ما يجمش يكون عنده اكثر معناتها من نصف راس المال. وفي في مخص يعني الاستثمار في الشركات هذوما الهدف واضح،
الهدف مش باش يشربوا الشركات، هما باش يستثمروا في الشركات هذوما على مده معينه، وهذاك علاش الدراسه تكون على مده معينه مش على عام وباش يشربوا. دونك على مده معينه، في اخر المده هذيك اللي هي نهايه الاستثمار، وقتها فما يعني الخروج ليكزيت اللي تنجم تكون يا اما عن طريق ان شاء الله نقولوا احنا البورصه ان شاء الله، والا عن طريق مستثمر اخر، ولا عن طريق صاحب المشروع. صاحب مشروع اللي يتنفس هو عنده فلوس ينجم يشري وقتها الاسهم اللي عنده، اللي هو باش تكون فما اضافه في القيمه معناتها. اليوم تكون الشركه عندها بعض المستحقات وعندها معناتها قيمه معينه، بالاستثمار هذايا بالحوكمه الرشيده، على خاطر كيف باش يدخل معها المستثمر باش تكون فما حوكمه رشيده، باش تكون فما دي ريغل دو جيستيون معناتها اللي ما يلزمها تحترمها المده هذه. في المده نتاع 5 ولا 7 سنين الشركه باش تقوم معناتها على ساقها، ويكون عندها قيمه مختلفه من القيمه اللي هي دخلت بها بيان سور في الظرف هذايا. والخروج وقتها كيف هنا يجب يكون حتى خروج عن طريق مستثمر اخر. واحنا في اطار المبادرات اللي عملناهم معناتها مع شريكنا سي دي سي، طلقنا صندوق اللي هو صندوق اسمه غولي، والهدف نتاعو هو تمويل هالعمليات نتاع الخروج اللي اكزيت. وهذا صندوق معناتها خدمنا عليه، قاعدين توا نخدموا على جمع الاموال باش يكون فما هذا صندوق يعطي ديناميكيه جديده للعمليات نتاع الخروج من الاستثمار من بعد مده الاستثمار. يعني هي تمشي كلها مع بعضها. وان شاء الله احنا كما قلت لك قاعدين في طور جمع الاموال للصندوق الغولي، وندعو اي مستثمر بنكه اسيورانس باش يستثمر في الصندوق هذا. خذني على قد مخي سامحني. وكلام التونسي نقول لك، كلام التونسي ايش يقول لك؟ يقول لك ما فماش قاتوس يصطاد ربي في اللعبه هذه. شنو المصالح نتاع هالصناديق هذيا واللي بايور دو فون اللي داخلين في تمويل إعادة هيكلة المؤسسات الصغرى والمتوسطة حسب هو شوف الشركات كما تعرف اليوم وحتى قبل من الجائحة فما بعض الصعوبات، والصعوبات هذوما يعني ضعفت الشركات. فما الشركات اللي يلقاو الطريقة الناجعة باش يبدلوا، باش يلقاو الطريقة باش يحسنوا لور موديل دافير. دونك هالغوستركتوراسيون هذه اللي هي تخول لهم باش يبدلوا النمط نتاع المنوال نتاعهم، ولا باش يدخلوا على مارشي اخر، ولا التنافسيه نتاعهم. هنا ما فهم اكيد الشركه اليوم حاجتها باش تكون باش يعاونها، وما تنجمش تختصر كان في يعني في لي ديت. علاش؟ على خاطر فما اون كاباسيتي au-delà de cette capacité ما عادش باش تنجم ترجع الديون نتاعها هذيا، وما عادش تنجم البنوك تسلفها، على خاطر البنك كي تسلفها يلزمها تكون الاموال هذيك متاكده اللي هما باش يرجعوا. دونك فيما يخص المستثمر يجي في الوقت هذا باش يعاون الشركه باش تنجم تنفذ هالتغيير المنوال نتاع العمل نتاعو. هو باش يعاون شنو ربحه معناها؟ هو باش يعاون باش يعطي باش يستثمر، خاطر هو عنده فلوس يحطهم ويخرج بارباح. يخرج بيان سور في مده الاستثمار باش ياخذ ارباح على النتيجه نتاع اخر سنه دي ديفيدوند بيان سور. وفي اخر يعني مده الاستثمار باش تكون المستثمر باش يكون عنده مساهمات في شركه اللي هي تسوى اكس. بيان سور الاكس هذا باش يكون مختلف من البدايه الى وصلنا له في نهايه العقد. وهذاك هو السؤال الاخير واللي وضح لي به العمليه هذه، انه داخل معايا في الريسك معناها برنامج اعاده الهيكله ينجم ما ينجحليش،
داخل معك في هل الريسك. المستثمر ماشي معايا في نفس العمليه، معناها في نفس القطار راكين مع بعضنا، والا ينزل من القطار وقت الامور ما تمشيش؟ لا، هو داخل معك في الريسك، وهذاك علاش معناتها عملية الاستثمار تتطلب معناتها دقة في دراسة الملف، وفي دراسة الشخصية متاع الشركة هذه، على خاطر باش يدخلوا مع بعضهم في هالمغامرة هذه. دونك بيان سور داخل في الريسك، وكان فما نتائج إيجابية باش ياخذ دي ديفيدوند، ما فماش نتائج إيجابية ما باش ياخذ حتى شيء. هذايا اللي هو مختلف على التدين. التدين تاع البنوك ما يدخلش معك، ماهوش بنك استثماري، ما يصرفش معك، مش كيما في المغرب عاملين بنوك استثماريه، ولا في البلدان المتطوره والمتقدمه علينا بنوك استثماريه تدخل معك في الريسك. احنا البنك تحط ساق على ساق واعطيني فلوسي. هو هذا اسمه كابيتال ريسك. هذايا ريسك، هذايا يدخل معايا داخل معك في المغامره هذه، ننجحوا مع بعضنا ونحققوا الاهداف مع بعضنا، شلنا زاد مع بعضنا. فما مش مقبل، فما ملف، وفما في مدة الاستثمار فما يعني معايير يلزمهم يكونوا معناتها ريسبكتي، كيما قلت لك قبيليكا تو سكي ريغل دو جيستيون، فما اون ترانسبارونس، فما دي كونسي دادمينستراسيون اكسيتيرا. دونك هذوكم الهدف نتاعهم باش تعاون الشركة باش تنجم تنفذ البرنامج نتاعها اللي هي سطرته اليوم على مدى 5 ولا 7 سنين و5 سنين نقولوا احنا، وباش تكون الشريك نتاعك اللي هو في رأس المال اللي هو الصندوق هنا يكون معناتها حريص على تنفيذ البرنامج إعادة الهيكلة اللي هو اعتمد عليه باش يدرس الملف اليوم، وباش يقرر باش يدخل ويساهم في رأس المال نتاع الشركة هذه. آخر سؤال سيدة إيناس علوش، في خصوص بعض الشركات اللي تبحث على دي باير دو فون ولا بعض الصناديق اللي تمولها من هذا القبيل، يقولوا لازم يكون الملف نتاعك ما فيش ديون متخلده، خالص مع الضرائب وخالص مع سي ان اس اس وخالص مع درا شنو وخالص مع درا شنو، معناه يكون الملف فيه شروط تعجيزيه. انا باش نعاود الهيكله لانه عندي مشاكل، عندي ديون وما نجحتش وما مشيت ليش اموري نظرا للجائحه، نظرا للوضع الاقتصادي. هل نفس الشيء باش يكون في هذا الصندوق ولا لا؟ هو إعادة الهيكلة هنا اللي هو يعني معناتها مباشرة اللي كانوا عندك ولا عندك بعض الصعوبات، هذا هو برنامج إعادة الهيكلة معناتها سي لا ديفينيسيون ميم إعادة الهيكلة. دونك هنا علاش إعادة الهيكلة؟ على خاطر فما دي ريزون ريغلومونتير كما قلت، صارت صعوبات باش يخلص البنكة ولا عمل انغيشلونمون وما نجمش، وفما بيان سور دي ريزون ايكونوميك. وشفنا تو في الجائحة هذه شركات اللي هما تلزوا في قطاعات، معناتها بعض القطاعات تلزوا باش يبدلوا، باش يغيروا طريقة العمل نتاعهم، يبدلوا السيبل نتاعهم على خاطر الظرف يستوجب باش تبدل ويستوجب ايغالمون دونك اعاده الهيكله. قالت تخزلي فاش نثبت غاديك، قلت الوقت قلت ذولي طولت على الوقت ولا لا حسلم عليا من البعيد، فما في دو كونتر جور ثبت معايا، شبهت عليه على كل. تو نخرج نشوف شكون كاينو لطفي البحري وما نعرفش مانيش صحيح ولا غلط، قولوا لي جاوبوني مثال. هاي لطفي البحري ولا انا غلط؟ لا اوكي غلط، لانه فما مقداد الشواشي يقولوا لا لاني في دو كونتر جور. زميلنا المصور ما قلتوش بيا، مقداد منور خويا المصور الصحفي مقداد الشواشي. لا شرفتنا، يعطيك الصحة، نتواصلوا مع بعضنا، لأنه هالصناديق هذه مهمة بالنسبة لنا احنا، وخاصة المؤسسات الصغرى والمتوسطة. علاش مهمة؟ لأنه ناس غرقت بمعنى الكلمة، وأكيد راك تعرفهم وشفت شنو الوضعيات وكيف يغرقوا المؤسسات. الاقتصاد نتاع البلاد يتضر، مواطن الشغل اللي خدمونا في ولادنا وفي بناتنا باش نفقدوها، باش نلقاهم في بطالة فنية. إن صحت كلمة التعبير بطالة فنية في تونس، لأنه ما عندناش البطالة الفنية احنا في تونس. بطالة فنية في فرنسا يخرج ياخذ شهري، هو الشوماج وياخذ غادي. احنا ما عندناش من يمشي يعيش، انت عنده التزامات وبين عشية وضحاها، لا عاد نجم يخلص الكرا الكريدي نتاع البنك، لا قرايه وليداته. فهو ضروري نتمناو النجاح
لهذا الصندوق وهذا الخط التمويلي الاستثماري نذكر، والخاص بإعادة هيكل المؤسسات الصغرى والمتوسطة، ونتواصلوا من أجل إنجاح هذه العملية ونجاحها بإذن الله. نذكر اللي غدوة لقاء عن بعد مع كونكت بالتعاون مع كونكت للمؤسسات المنخرطه تابعه كونكت، وحتى المؤسسات الاخرى مفتوحه، يدخلوا على الباج نتاعكم انتم تونيزيا جوبز ولا باج كونكت على الفيسبوك، يلقاو الرابط ويشاركوا فيه لمزيد التوضيح وتسليط الضوء على الصناديق، على جسور انفست، وعلى صندوق انقاذ وصندوق مرافق. شكرا لحضرتك ايناس علوش، يعطيك الف صحه وان شاء الله يومك سعيد. ان شاء الله نهاركم مبروك، يعيشك، بارك الله فيك.